وثبتنا في قبورنا يوم السؤال وثبتنا يوم العرض عليك واغفر لنا واسترنا يوم القيامة يوم الحسرة والندامة يوم كل يرى عمله أمامه اللهم يمن كتابنا ويسر حسابنا واجعله ينادى بنا يوم القيامة ادخلوا الجنة بسلام آمنين ادخلوا الجنة بسلام آمنين اللهم لا تحرمنا رؤيتك في الجنان لا تحرمنا رؤية وجهك الكريم في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة اللهم ارزقنا رؤيتك يا رب العالمين ولا تجعلنا في الآخرة عنك من المحجوبين يا رب العالمين إلهنا ومولانا برحمتك نستغيث برحمتك نستغيث لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلهنا إن تكلنا إلى أنفسنا فقد وكلتنا إلى عالم فضيحة الحمد لله على الستر الحمد لله على سترك الحمد لله